عند مغيب الشمس اخرجوا فورا من هذا المكان وابتعدوا. لا، هذه ليست إحدى أقاويل السكان المحليين، بل لافتة تحذيرية عند مدخل هذا المكان ومن قام بوضعها الدولة. قلعة غامضة، قصة بنائها غريبة وأحداثها مرعبة، والأغرب هو ما يحدث اليوم هناك. ما سنتكلم عنه اليوم صنف بأنه أكثر مكان مسكون ومرعب ومثير للجدل حول العالم. لنغوص في التفاصيل ولنرى ما الذي يحدث حقا هناك. مستعدون؟ قلعة بنغار الغامضة في الهند. أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم حول معلم تاريخي من الشرق الأقصى، قلعة بقدر ما تحمل من جمال أثري ومناظر طبيعية خلابة، فإنها تحمل في داخلها غموضا ورعبا وأساطير. خلال النهار معلم أثري، أما في الليل فأمر آخر تماما، وأحاديث عن ظواهر خارقة للطبيعة ولعنات قديمة تسببت في الكثير من المآسي للمنطقة المحيطة بها. رافقوني أصدقائي لنتعرف إلى قلعة بنغار الغامضة في الهند. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على إنستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. قلعة بنغار قلعة أثرية قديمة في منطقة ألوار في محافظة راجستان في الهند. تعد هذه القلعة من أشهر قلاع الهند وأكثرها إثارة، لا بسبب جمالها المعماري وأثريتها، بل لأمر آخر تماما. هذه القلعة معروفة بكونها أشهر مكان مسكون بالهند، وعندما أقول مسكون أنا لا أقصد البشر طبعا، بل أتكلم هنا عن الأشباح والأرواح الهائمة، والسبب لعنة. ولكن قبل أن أخبركم عن اللعنة وماهيتها، دعونا نعود في الزمن لنتعرف على هذه القلعة وتاريخها، ومنه سنصل إلى قصة اللعنة. نبدأ رحلتنا بالطريق إلى هذه القلعة. هذا الطريق يمر بقرية غير مأهولة تقريبا، وعلى طول الطريق العام نستطيع رؤية بقايا أبنية أثرية قديمة دلالة على عمران هذه المنطقة سابقا. نجد أطفالا جالسين على أبواب خشبية مهترئة بأقفال حديدية تآكلت من الصدأ. بحسب المؤرخين وسكان المنطقة، فإن هذه القلعة بنيت من قبل حاكم قديم اسمه راجا باغوانت سينغ. الحاكم بنى القلعة في بداية الأمر لابنه الأصغر مادو سينغ عام 1537. تابع مادو بناء القلعة بعد والده، وأعطاها لولده تشاتر سينغ الذي بدوره سكنها هو وزوجاته وأولاده. أكمل أجاب سينغ ابن تشاتر سينغ بناء القلعة. تذكروا هذا الاسم جيدا، فله دور محوري في حلقتنا اليوم. وبالإضافة إلى هذه القلعة، قام أجاب سينغ ببناء قلعة أخرى اسمها قلعة أجاب غارك. داخل قلعة بنغار نجد منازل صغيرة بحسب السكان كانت لراقصات القصر. كذلك نستطيع رؤية العديد من الأشجار المعمرة، وبالطبع المعابد لها حضور قوي، فالقلعة تحتوي على أكثر من معبد لأكثر من إله في الديانة الهندوسية. تستطيع التجول بحرية في هذه القلعة خلال النهار، ولكن عند غروب الشمس يجب أن تكون خارجها. هذا الأمر ليس بأقاويل المحليين هناك كما ذكرنا. هذه اللافتة وضعت بطلب من الجمعية الهندية للآثار، وتنص بوضوح على منع دخول أحد إلى القلعة من غروب الشمس حتى شروقها. لماذا؟ هذا ما سنعرفه في سياق الحلقة، والأمر كله متعلق بلعنة. هذه اللعنة وقصتها هي محطتنا التالية. حسنا، بحسب المؤرخين وسكان المنطقة وتبعا للآثار والمباني الموجودة، كانت هذه المنطقة يوما ما عامرة بالحياة، ولكن فجأة تغير كل شيء، فأمسى الموقع خرابا وخلي من سكانه. فما الذي حدث؟ إن سألت هذا السؤال للقرويين تأتيك الإجابة مباشرة: القلعة وقرينها ملعونين. فما قصة اللعنة؟ في هذا الخصوص استطعنا الحصول على روايتين، وبالطبع القول كله للقرويين وأهل المنطقة. الرواية الأولى تقول أنه على سفح التل المطل على القلعة كان يعيش ناسك هندوسي معروف باسم غورو بالوناث. هذا الراهب كان بمثابة معلم روحي، وكان الأهالي يعتقدون بأن له قدرات خاصة.
لذلك عندما قرر باغوات سينغ البدء بإنشاء القلعة كان عليه أخذ الإذن من الناسك، وهو ما حصل. أخذ الحاكم إذن الناسك الذي لم يكن له سوى شرط واحد: ألا يسقط ظل القلعة على منسكه أو منزله. التزم الحاكم بالأمر وأولاده من بعده حتى وصل حكم القلعة إلى آجاب سينغ. آجاب سينغ هذا كان معروفا بعدم احترامه لأحد وظلمه للناس، لذلك اكتسب سمعة سيئة بين السكان. الذي حصل أن آجاب قرر إضافة أعمدة إلى القلعة، إلا أن هذه الأعمدة ألقت بظلها على مسكن الناسك، ما أثار غضبه بسبب نكث آجاب بالعهد. بالطبع ستتساءلون كيف بقي الناسك حيا كل هذا الوقت؟ الجواب أن النساك بالديانة الهندوسية معروفين بأنهم معمرين. غضب الناسك تجلى بإلقائه لعنة على القلعة والقرى المحيطة بها، ما حولها إلى خراب وأخلاها من سكانها، بل وتوقف التكاثر والتناسل والولادات في هذه المنطقة. هذا بالنسبة للرواية الأولى. الرواية الثانية التي تناولت موضوع اللعنة يدخل فيها عنصر الحب والهوس. فبحسب المحليين فإن أميرة تدعى راتنافاتي، وهي ابنة شاتر سينغ أي أخت آجاب سينغ، كانت معروفة بجمالها الأخاذ وفراستها وذكائها، كما أنها كانت محبوبة من السكان، حيث أنها كانت نقيض أخاها في كل شيء. هذه الأميرة كانت مقصد العديد من عروض الزواج، إلا أنها رفضت هذه العروض، وبسبب جمالها وقع مشعوذ متمرس بالسحر الأسود في عشقها، إلا أن هذا المشعوذ كان يعلم أن لا فرصة لديه مع الأميرة التي رفضت الكثير من الأمراء وكبار الشأن، فاستخدم سحره الأسود بغية أن يجعلها تقع في حبائله، فقام بإلقاء تعويذة على قارورة من الزيت المعطر كانت الأميرة تقوم بشرائه من السوق، إلا أن الأميرة تنبهت لما جرى. وهنا تأخذ الرواية منحيين: الأول أن الأميرة قامت برمي القارورة المسحورة على الأرض، فما لبثت أن حولت حصى صغيرة إلى صخرة ضخمة تدحرجت وسحقت المشعوذ تحت ثقلها. أما الرواية الثانية فتقول أن الأميرة قامت برمي القارورة إلى أعلى السفح، فاصطدمت القارورة بصخرة كبيرة، وبفعل السحر الملقى تدحرجت الصخرة مباشرة من السفح باتجاه المشعوذ فسحقته تماما. إلا أنه في الروايتين المشعوذ قبل أن يلفظ أنفاسه الأخيرة ألقى لعنة على الأميرة وعائلتها وسائر القرية. هذه اللعنة أيضا تسببت في دمار القرية، حيث أنه في العام التالي نشبت حرب بين قوات بانغار وبين قوات أجابغار، قتلت فيها الأميرة وأهلها على يد أخيها آجاب سينغ، كما أن أغلب أهل القرية قتلوا والآخرين هجروا منها، وهذا ما تسبب بأن تصبح القلعة مسكونة بأشباح أهل القرية والأميرة بحسب السكان. حسنا، عرفنا قصة اللعنة وما جرى على القلعة وأهلها جراءها، ولكن ماذا عن عصرنا هذا؟ هل تظنون أن أثر اللعنة ما زال مستمرا إلى يومنا هذا؟ لنرى. دعونا ننتقل من الماضي إلى الحاضر. السكان المحليون ما زالوا يعتقدون وبشدة أن القلعة ومحيطها لا يزال واقعا تحت أثر اللعنة، وذلك بسبب العديد من الأمور. الأمر الأول أن البلدة لا يمكن إعمارها بحسب السكان، بل إن نظرنا إلى البيوت سنجدها دون سقوف. غريب، كل بيوت البلدة لا سقوف لها ما عدا المعابد التي بداخل القلعة، فهي الوحيدة التي لديها سقف. بحسب ما يرويه السكان للسواح فإن أي أحد يتجرأ على بناء سقف يهبط السقف مباشرة دون سبب، وبالطبع اللوم على اللعنة. لذلك بقيت البلدة المحيطة بالقلعة كحال القلعة دون إعمار. السكان يروون العديد من الحوادث والمشاهدات والتي بحسب رأيهم تؤكد أن القلعة مسكونة، فهم يؤكدون أنه بمجرد أن تغرب الشمس تبدأ أصوات الصراخ والعويل وبكاء الأطفال تصدر من القلعة الخالية. بل وأكثر من هذا، يؤكد المحليون أنه في يوم محدد من أيام السنة، ويعتقد أنه اليوم الذي رمت فيه الأميرة القارورة المسحورة، تفوح رائحة عطرة من القلعة مع صوت بكاء خفيف. السكان يعتقدون أن روح الأميرة ما زالت تجوب القلعة، والسبب أنها تحاول إزالة اللعنة التي حدثت بسببها، علها تستطيع إعادة أمجاد القلعة وإنقاذ القرية ومن تبقى من سكانها. أما إذا سألنا عن مشاهدات وحوادث حدثت مع السواح فبالطبع سنحصل على بعض الإثارة. فمثلا يخبرونك عن سائحين زوجين كانا يتجولان ليلا في القرية، فرأوا في أحد البيوت
طفل صغير يطل من خراب بيت بنافذة دون أبواب. ظنوا في البداية أنه طفل تائه، وما إن اقتربوا منه حتى لاحظوا التوهج حوله، واختفى الطفل في حائط المنزل. أما القصة الأكثر شيوعاً والتي يؤكد المحليون أنها السبب في وضع اللافتة التي تمنع الدخول إلى القلعة في الليل، هو ما حدث مع 3 سواح مغامرين. هؤلاء السواح قرروا تحدي العرف السائد في المنطقة والمبيت في القلعة، فأحضروا معهم اللوازم الكاملة من أضواء وطعام وخيم. انتظر السواح هبوط الليل ودخلوا إلى القلعة. فما الذي حدث؟ بمجرد دخولهم إلى القلعة ورغم الأضواء الكاشفة التي كانت بحوزتهم، سقط أحدهم في بئر قديم. تدخل الآخران لمساعدته وإسعافه إلى المستشفى، فهرولوا خارجين من القلعة. وهم في طريقهم إلى المستشفى تعرضوا لحادث سير قاتل قضى عليهم 3 بالقرب من القلعة. حقا مرعب، أليس كذلك؟ وغيرها الكثير من القصص المحلية التي قد يعتبرها أغلبنا ضرب من الخيال، ولكن هل من تفسير منطقي لما يجري هناك؟ بالطبع، مع تقدم الزمن وتطور التفكير والعلم، أصبح أمر اللعنة منافيا للعقل بحسب الباحثين الذين حاولوا التوصل إلى تفسيرات ملائمة. إحدى هذه التفسيرات أن السكان تركوا القلعة ومحيطها بعد أن بنى أجاب سين قلعة أجاب غار، وانتقلوا إلى القلعة الجديدة، والتي بحسب علماء الآثار كانت أكبر وتضم تسهيلات أكثر من قلعة بنغار، لذلك لم تعمر البلدة من جديد. تفسير آخر يطرحه الباحثون، حيث يقولون أن بعض النصوص التاريخية تتحدث عن مجاعة حادة ضربت تلك المنطقة في تلك الفترة، أي في العام 1783، ما تسبب بنزوح من تبقى من السكان إلى أماكن أخرى باحثين عن الطعام وأسباب العيش. حسنا، إذا ما جزمنا أن هذه التفسيرات واقعية وقد تكون الأسباب الحقيقية لما حل بالقرية وقلعتها، فما الذي يدفع الحكومة مدعومة من منظمة علمية كهيئة مساحة الآثار الهندية إلى وضع لافتة مثيرة وتؤكد على ما يقوله القرويون؟ الأمر بحسب متحدث باسم الحكومة يتمحور حول حيوانات مفترسة، فتلك المنطقة بحكم أنها واقعة في بيئة برية تفخر بالحيوانات المفترسة من نمور وضباع وزواحف خطيرة. هذه الحيوانات تنشط ليلا وتأتي للمبيت في القلعة، لذلك كان لزاما وفي سبيل المحافظة على حياة السواح وضع هذه اللافتة. أما عن أصوات البكاء والصراخ التي يسمعها المحليون والتي أكد السواح أنهم سمعوها تصدر من القلعة، فالسبب بحسب المهندسين المعماريين يعزو إلى كون القلعة نصفها مهدم دون أسقف مع نوافذ وفجوات كثيرة، والرياح تنشط في الليل، لذلك حركة الرياح داخل القلعة هي التي تسبب هذه الأصوات. أما البيوت التي لا سقف لها وتهدم السقوف التي تبنى حديثا، فعلى الأغلب أنها نوع من الإشاعات التي ينشرها السكان المحليون، حالها كحال قصص الأشباح وأصوات القلعة، والهدف جذب السواح إلى تلك المنطقة الفقيرة لكسب بعض الأموال. هذه التفسيرات قد تعد واقعية، إلا أنها لا ترضي المحليين الذين يؤكدون أن ما يعرفونه هم من أسلافهم هو الصحيح، وأن الحكومة تعرف وتقر بهذا الأمر، لذلك أغلقت القلعة ليلا، وهم بحد ذاتهم لا يجرؤون على كسر العرف والدخول إلى القلعة المسكونة ليلا. فهل يجرؤ أحدكم على ذلك؟ إذن أصدقائي، هذا ما استطعنا الوصول إليه حول قلعة بنغار الهندية، أشهر قلعة مسكونة بأشباحها، فمن محيطها الشبه مهدم إلى بيوتها العارية فلعنتها المشهورة، وصولا إلى المنع الرسمي من دخولها ليلا. تبقى الأسئلة قائمة وأنتظر آراءكم في التعليقات. ما القصة الحقيقية وراء هذه القلعة؟ وما الذي يمنع الحكومة من ترميمها حالها كحال القلاع الأخرى المنتشرة في هذا البلد الغني ثقافيا؟ وما الذي دفع الحكومة فعلا إلى منع دخول هذه القلعة ليلا؟ ولماذا البيوت المحيطة بالقلعة دون أسقف؟ هل هي اللعنة فعلا؟ أم أن الفقر المدقع وتقصير الحكومة وإهمال المناطق الفقيرة كان سببا في أن ينشر السكان مثل هذه القصص، علهم يستطيعون تحسين أوضاعهم الحالية باستخدام ماضيهم الغني، أو بالأحرى ماضيهم الغامض؟ لا أحد يعلم.